السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. يابا اليوم شنو؟ hiking. اليوم hiking، راح نمشي منا للقلعه. ايش قد؟ كيلوين الا ربع عليها اليوم. عليه. مشاهده ممتعه، واذا عجبكم الفيديو لا تنسون تشتركون بقناه شباب. like شباب، like like. احلى شباب، تحياتي. شوف الاجواء، شوف الطبيعة الحنينه. هذا الطريق راح ناخذه عدلو قبل للقلعه. حلوة هنا. حلوة حلوه، إيه. الوضع جيد شباب. ليش بحيرة حلوة ها؟ هي حلوه. قاعدين عليها ناس. ترى عندنا بعد مشي هواي. اي والله. كيلو ماشي. ونص تقريبا. اي، بس الاجواء لطيفة، عادي يقدر الواحد يمشي. جدا جميله. شوف هذا الغابة حلوة. ايه، غابه رهيبة الغابة. شوفون يخلون مكانات استراحه، يهتمون بالناس عمي. طبعا هاي مسويتها عائلة اسمها فاميليا ميرتس لوفت. حلوة. 2023 مسويها بس. بس حلوة. جديده. اي حلوه، هم يتبرعون بها ويحطوها. بس اجواء جميلة ها. اجواء full full. تقريبا درجه الحرارة تقريبا 24 23 هنا. اي تقريبا 23. 23 تقريبا. ليش القلعة؟ اي. شفت العلم مالتها هاني. تقدرون تمشون منها وتقدرون تمشون منها. والله انا اسوي لي سفره مال hiking، بس تدري وين سفره مال hiking حلوة ازهر؟ أي. بالسويد. على السويد، لانه بالسويد تدري شنو؟ تحط زنطتك وبيها خيمتك والعدة مالتك، وتقدر وين ما كان تقدر تخيم. رهيب حجي. بالسويد عادي، مو ببالك، مو مثل هنا. هنا أنا لازم- القوانين مجحفه هنا. إيه. القوانين مجحفه شباب. هنا لازم كل شيء، يعني لازم عندك اوراق. اي كل شيء لازم، بس بالسويد عادي. شنو تريد تسوي لازم عندك تصريح. بالضبط اي، بس بالسويد هواية اشوف اني. بالسويد free. كلش عادي، يقولوا ها يعني هاي شو اسمه طبيعة الله، يعني واحد يستمتع بطبيعة الله. بس هنا كل شيء قوانين. كل شيء حبيبي عندك لازم عندك شاين، لازم عندك تصريح. ايه. ها؟ نصعد منها هاي. والله عمي طبيعة رهيبة. ايوه طبيعة حجي. كلش. خصوصا هاي المنطقة يعني فيها جبال يعني صعود نزول. ايه حلوة حلوة، يعني تضاريس. تضاريس. لا وحلو، الاجواء حلوة يعني. رهيبة. شمس. شمس، هواء مو كلش حار. لوز. يعني شنو؟ الوضع جيد. الوضع جيد. احلى شباب والله اليوم. هاي الناس تمشي بالطبيعة الجميلة. هسه منا لو منا؟ ها مصطفى شنو الطبخة؟ من عليها. فوق؟ اي حلوة حلوة، صح انا اذكر منها. بس ناس هواي شلون تحرك. اي لا هو منها صحيح، منها صحيح، يصير قبال القلعة قبل. منها هم يطلع، بس منها يطلع. انا اشوف المدينة من هنا. بالضبط. ايه حلوة. خلينا نروح منها. ناين منا. شوف المدينة. اي هاي صح. بابا. هو شوف المدينة. واحد يشوف المدينة من هناك. هو من نهاية الشارع هي القلعة. طبعا يقدر واحد منا يشوف المدينة. احنا هسه عاليين شباب. شوفوا منا نشوف المدينة كلها. يدرغونا يسوي هيج صورة. ايه. هسه ما عاد نزل الهذا. ايه بالبايسكل. حلو. منا هاي نزلة، شارع نزلة. ما تمرين. ايه نعم تمرين والله اصدقائي. هذا جيم، هذا جيم. ها؟ مسوين جيم هنا. حلو والله ها؟ اسعد يعني. الساعة شنو؟ اوبا. ايه. التفاصيل هنا. بي وزن. في صور هنا التفاصيل. هاي التفاصيل هنا وانواع التمارين هنا كلها حاطيها. كوب بابا. اي هذا حلو مال خصر هذا. اهم شيء الصحة. حلو والله من هذا المنظر. هاي كنيسه، هاي كنيسه. المانيا مشهورة هي اكثر دولة بها اتوقع قلاع. قلاع وكنيسات وشي يعني. كنائس قديمه، اي صحيح. بالضبط، فتشوف زي اشياء يعني كل شوي بكل مكان. صحيح، اقدم كنيسة اعتقد هي كنيسة كولن. اتوقع إي صح. اللي كولن. صح. شوف المدينة منها، هسه احنا عالين فوق الجبل. هنا شوف منا. هذولي توتات. شوف المدينة كلها بسهوله. لازم نروح منه ها. كنايس. احنا نروح منا، نروح منا. هنا هذولي توتات دون. ها؟ الناس شفناهم بالطريق. اي عافيه، صحيح اكو فد عرض، اكو فد مسرحيه. هسه نشوف. عمي انا ما توقعت اليوم الوضع هيك حلو. اوه هذا زين جناح. هذا عرس ها. اي عرس، اي عرس، اي كلش حلو اليوم. عرسان ذولا متزوجين توهم. الوضع جيد. والله حلو. من هناك هسه تبين اكو حفله، حفله. اكو حفلة هنا بالضبط. شوفوا هنا شباب. تفضل. اوه رهيب هذا، شلون شغلات قديمة حلوه. حتى يبيعون يعني، مو بس هذا. اي يبيعون. شلون نطب لهم ها؟ لازم طب. باكر اي حلوة والله. شوف هنا كل الشغلات حلوه، شغلات قديمة ذني هاي. شغلات مال يعني اتوقع مال دول تاريخيه، مال history، اي. شوف شوف هناك هو يسوي، هو لايتد ويا لا، شغلات مال المان، شغلات لا، المان يعني. القدماء كلش. اي عافيه، القديمة القديمه، اي. لبسهم القديم والشيء. عافيه، اي. عصر الفايكنج. اي. عصر الفايكنج بالضبط. شنو؟ خوش نروح ها؟ هذا شو اسمه؟ اعتقد كان سمع. مخزن او شيء. سمع سمع. مخزن او شغله شيء. هاي شنو من الغرفة؟ شنو صار؟ جوز حتى ممكن مخبز. يعني ما اتوقع، بس اتوقع انها غرفة عادية يعني. يعني شنو هاي صار هنا؟ يلا يلا. شلون اجواء شباب؟ اجواء كلش حلوة. هاي من المدخل مالت القلعة. wow حلو ها؟ شوفوا لي هذا المنظر منا شباب. اوه رهيب. الباب مفتوح. ها اي الباب لازم يظل مفتوح. كلش حلو. دوش لابسين حلو. شو لابسين زي حلو. خلينا نعبر من جهة ثانية. شلون لابسين حلو ذولا. شوف هاي الازياء شلون حلوة. طبعا ذني رسم القلعة. حلو. Wir nennen das, und da, ich weiß, das hat heute keine Sau mehr, so ein CD-Spieler. Aber nein, wir haben. يابا اكتشفنا بير مال ماي. خلينا نشوف. كلش عميق حلو. خلينا نشوف. هذا عايشره. هذا. اوه، اي والله، هذا شباب، هذا بير قديم هذا. بئر. بئر ماء. اذا تقدرون. هاي شنو؟ شلون مأمنيه بالحديد حتى ما حد يوقع به. لا، ما يحتاج، هو بعد مأمن. تمام، بس تقدر تشوفها. Oh my God. شنو بابا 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 زايد بابا زايد. اه، اي والله، يقدر واحد يشوف. تدري ايش تسوي؟ بس فيك. يكفي ماريا. بالضبط. كلش غميق شباب، بس بي شويه ما جوا، مو بالكم. إيه. عملاق هذا ها. شلون بنوه؟ هسه قاعد اسال شلون بنوه؟ سوي صورة وانا اشوفها. ها. هاي شلون؟ طيب والله. طيبه الا عليها خالص. الامور طيبه كلش. يوم بالقلعه، اليوم بالقلعه. الا عليها اليوم، الوضع جيد. يوتيوبر الا بشده. لا والله، بس الاجواء يعني صدق رهيبه اليوم. الا اسطوريه. شنو المانيا، Germany خالي. اي، يعني Germany. ها، ايش لقيتوا؟ بس باب. كاتب هناك Tür، يعني هناك Tür كاتب. اوه. هناك كاتب لما هذا الحفلة خلصت، بعدين هاي يفتح. ورا الحفله ينفتح الباب هذا. ايه. يقدر واحد بعدين يطب يشوف. شنو اكو بعد؟ بعدين انا انه واحد لازم بعد ما تنتهي الحفله يقدر. حتى الوقت انه من الساعه 11 الساعه 6 العصر مفتوح. يقدر بعد واحد يشوف ها. طيب، طبعا، بس والله شغله يعني. كلش حلوه. جميله. والله عمي جولة رهيبة. تمام شباب، راح انهي الفيديو لهنا لان ما اريد الفيديو يطول عليكم، وفيديو المعرض التاريخي راح احطه بفيديو لحاله، احط لكم الرابط مالته بالوصف، وان شاء الله تشوفوه ومشاهده ممتعه، ولا تنسونا من دعمكم. اشوفكم بالفيديو القادم شباب، مع السلامه.